قال جد لحفيده يوصيه: لا تكثر من مديح من تحب، ولا تمشي مع من لم يطع ربه، ولا تثرثر بالمجالس، ولا تسلم وأنت جالس. الصديق الذي تخلى عنك لا تسعى لقربه، لا تهون ولا تتكبر، لا تلين ولا تتجبر. الصادق لا يحلف، والواثق لا يبرر، والمخلص لا يندم، والكريم لا يمن، والمحب لا يمل. كن كما أنت، لا تكن كما يريد غيرك. احترامك للناس لا يعني أنك بحاجة